السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في القناه ديالي. نتمنى ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير، والله يبعد عليكم هذا البرد ويبعدوا علينا ويبعدوا على جميع المسلمين ان شاء الله وعلى الناس اجمعين. اليوم جبت لكم واحد الوصفه حتى هي عندها علاقه بهذا المرض وعندها علاقه بالناس اللي كيضربهم البرد واللي عندهم الصدر ديالهم مخنوق، وهذا يعني فعاله بزاف ضد الزكام، ضد هذيك الكحبه اللي تكون حرشه، تكون يعني الكحبه تكون ناشفه ضدها، يعني كتسرح لك الكحبه ديالك وتتحيد لك بزاف ديال الاوساخ من الصدر ديالك. الوصفه بلا ما نزيد نطول عليكم بزاف، الوصفه هي معلقه ديال السكينجبير. السكينجبير عندي انا مطحون، ولكن الا كان عندكم سكينجبير عرق من الاحسن تحكوه حتى هو زوين، حتى هو ديروا فيه معلقه صغيره. وعندي 7 ديال القرنفل، وعندي حامضه تكون كبيره شويه باش يكون فيها الماء بزاف، وعندي الماء سخون. هاد الوصفه هذه تيخصها تشرب ديما سخونه، ما خصهاش تشرب بارده، يعني الا تشربت بارده راه ما غادا تقضي على حتى شي حاجه، من الاحسن تشرب سخونه. ولهذا انا غنديرها في تيرموس ديريكت باش تبقى التيرموس مسدوده، وكل مره يدوز الواحد يشرب منها، فين ما بغى يشرب منها. دابا ندوزو نصايبوا الوصفه مباشره. غادي نعصر الحامض ديريكت في الترموس ديريكت. هاد الوصفه صدقوني وجربوها راه غادي تنفعكم بزاف. انا ديما كنجربها وهي اللي نفعاني، حيت انا مزيانه بزاف في تقويه المناعه، وحتى بالنسبه للناس يعني اللي عندهم حتى الربو هاد القرنفل مزيان لهم بزاف. كما قلت لكم راه درت 7 القرنفلات، يعني ما كثرش بزاف 7 القرنفلات راهم كافيين. صافي وغنديروا الماء سخون، وهاد الماء يعني كيف ما قلت لكم كل مره يدوز الواحد يشرب منه، ما عندوش شي وقت محدد، كل مره يشرب منه في النهار في الليل في اي وقت بغى يشرب منه يشرب، تيبقى يتسرح لك الحلق ديالك وتتنفس مزيان وتولي تحس براسك بخير. وانا كنستعملو ديما، واخا يعني بحال كنحس براسي باغي يضربني البرد ولا شي حاجه كنوض نديرو، ما كنخليش حتى البرد يضربني، لانه بحال هو يعني تيقيك ان تقيسك شي حاجه. ونتمنى ان شاء الله تجربوه ويعجبكم وينفعكم، وما تنسوش تشتركوا في القناه ديالي وديروا اعجاب وتبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، وشكرا لكم بزاف.